تأخرت؟ شغل بالي عليك، كان بدي أحكيك. ليه ما حكيتيني؟ ما قدرت. اليوم بالريح بتحكيني ساعة اللي بدك. وجودك بحياتي صار حقيقة ما فيها تنكرها. هي شو قالت؟ هي ما عندها خيار إلا أن توافق بس. برافو برافو، عن جد برافو. حركة كتير ذكية منك، بتعرف؟ يعني يوم عن يوم عم تكبر بعيني أكتر. أول شي خليتني أنا أتقبل وجودها بحياتي، هلأ عم تخليها هي تتقبل وجودي بحياتك، وانت عايش حياتك ملك زمانك، عايش مع عشيقتك ومرتك سوا وعلى المكشوف. يا مجنونة انت مرتي. وهي هي ال credit card تبعي. منيح؟ روح اتحمم، روح اتحمم بس ريحتها بعدها معلقة عليك. عم ابعتلك وما عم تردي. وكمان النت مقطوع عند بابا. سلام، ردي علي، مشغول بالنا عبابا. انتو عم تحكوا معه؟ عم تشوفوه؟ لوين نقل؟ سلام، فهميني شو عم بيصير. معقول عمي ما بيعرف وين بابا نقل؟ سلام، عم بحكي معك. ماما مشغول بالا كتير. قليلي بابا وينه؟ شو صاير معه؟ سلام، لا تكذبي علي، فهميني شو عم بيصير. بابا وينه؟ شو صاير معه؟ سلام. لما، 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 قومي لما. يا حبيبتي قومي يلا، يلا قومي. شو بك يا حبيبتي؟ شوفي شو صاير، شوفي تقبريني، شوفي يا قلبي. الشاب اللي عم تحكي معه قال لك شيء؟ عمل لك شيء؟ لا لا. لكن شوفي حدا قايل لك شيء؟ كنت عم بحكي مع سلام. سلام بنت عمك؟ اي شبه؟ بابا قال فترة عم نحكي معه ما عم يرد علينا. ايه وشو قالت لك؟ ابوكي صاير له شيء؟ بابا عم دق له وما عم بيرد علينا. أبي تجوز، أبي تجوز على أمي. اسكتي اسكتي بلا ما أمك تسمع ولا حرف. شو بدي أقول لأمي؟ شو بدي أقول لها؟ كيف بدي أقول لها إنه اللي خايفة عليه تركك وتجوز؟ شلون بدي أقول لها إنه اللي ناطرتيه وعم بتدقي له ليل نهار ما عاد يرجع، ما عاد يرجع وتركنا؟ شلون؟ شلون؟ ما رح نقول لها شيء، ما رح نقول لها شيء. كيف؟ كيف ما رح نقول لها شيء؟ شلون؟ ما رح نقول شيء، ما رح أخليك تموتي، عم تفهمي؟